دي اسمها ايه؟ ساعة شطورة، ساعة واتش. وده بنلعب بالنوم. وده اسمه ايه؟ باب. شباك يعني ايه بالانجليزي؟ ها نقول وين؟ ها وين؟ ويندو. وانتو. تعالي. تعال. ده ايه اسمه؟ بنطلون قماش. ده بنطلون. تيشيرت. شيرت بس كبير. تيشيرت بس ايه؟ كبير زي بتاع يونس. يبقى اسمه ايه؟ اكس لارج. اكس لارج. دي اسمها ايه؟ دي مش ماشي. دي اسمها أشعة. أشعة اللي احنا بنعمل عليها ايه؟ أشعة. ما بنروح للدكتور بنعمل أشعة بيطلبها مننا. اسمها ايه؟ ده مش هنانا. ماشي. اكس راي. اكس راي. ماشي. دي اسمها ايه؟ بتاع اللي بنلعب بيها دي اسمها ايه؟ يويو. وده لونها اصفر. يبقى اللون الاصفر اسمه ايه؟ اللون الاصفر اسمه ايه؟ يلو. طب ما انت شاطره اهو. ده اسمه ايه؟ حمار وحشي بالانجليزي يعني اسمه ايه؟ ها؟ زبرة. طب دي اسمها ايه؟ بصي كويس. دي اسمها ايه؟ زرافة. ايوه. واسد وقرد وكده. الحاجات دي بتبقى موجودة فين؟ هنا في جنينة الحيوانات. حديقة الحيوانات اسمها ايه؟ حيوانات. زو. اسمها ايه؟ زو. ماشي كده خلصنا.